يا ابو عامر، يا عامر، يا سليمان، يا ابو عامر الحقوني. خير خير يمه. الحقني. وش فيه؟ الشغاله شكلها انحاشت. ابلش. العب shoot. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا عامر. تعال يا عامر كسر راسك. مالي خلق، العب انت وياه. اوف، وش فيها قافله معك؟ شغلتنا انحاشت وانعفسنا، ومن اليوم ندور عليها. وش سالفة الشغالات اللي كل يومين واحدة منحاشه؟ ما ادري، الزبدة انها زرفتنا بفلوس، حتى PlayStation اخوي سليمان اخذتها. يا عيال وضع جوع، تعشيتوا؟ كويس انك تكلمت، توني موصي شكش يروح يجيب لنا عشاء، ابدق عليه يحسب حسابك. يلا كلمة. الو، ايوه ياسر، يا ابويا ما في امل اجيكم لا بعد ساعة ولا ساعتين ولا ثلاثة. لو نروح نتعشى في الدمام يمكن اسرع. ياهو انتم مرة ملزمين. طيب يلا يلا سري لك. هلا هلا، ارحب، حيو حيو، هلا هلا، كيفك مجودي؟ جودي مين يا ابوي؟ اخوي الحركات هذه قديمة، ارجع ارجع ورا، ارجع ارجع ورا. وش ذا يا عيال؟ وش ذا الطعم اللي يدوخ؟ قايل لكم انه يستاهل هالزحمه، ما ادري شو يحطون ذا الخلطة، يا اخي عجيبة. المرة الجاية واحد منكم يصف في الطابور. انا بصف بالطابور كل يوم، بس تعشوني على حسابكم. وش تتوقعون حاطين في الخلطة؟ هيل؟ لا، انا اتوقع زنجبيل. تحدي من ذبيحة. قدام شاهدين يا عيال. اقول لا تزعجونا، روحوا عندهم واسالوا مديرهم. تم. تم. ومن بيعوضني في 25,000 وذهبي اللي سرقته واجهزة عيالي؟ من بيعوضني عنهم؟ اي عوضت الله، المهم البلاغ وبلغنا. حسبي الله ونعم الوكيل فيها. اخ اخ، بس لو اني اصيدها بيديني. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. ها بشر، عسى لقيتوها؟ وين القاها يمه؟ قطوه هي منحاشه في اخر الشارع. كيف حال يا مدير كبير؟ الحمد لله. شوف حبيبي، انا يعطي انت 50 ريال، بس يبغى واحد معلومة. ايش ابغى؟ انت ايش ركب خلطه جوا شاورما؟ هيل؟ ولا زنجبيل؟ انا في اعطيهم طعم 500 ريال. انت روح برا، ما في سمك كركر زيادة. روح روح روح، ما في فكر. الموضوع فيه سر يا عيال. اجل يقول لنا بعطيكم 500 ريال بس اقربوا وجيهكم عني. عامر كنسل التحدي. تبغى تنسحب؟ ما في يا حبيبي. يا عيال خلوا الموضوع علي. كيف؟ انا اقول لك الحين ما لها الا عبد المنان، هو منهم وفيهم ويجيب لنا العلم. والله جبتها يا عامر. عبد المنان، شوف صديق، ابغى انت يروح جوا عند مدير كبير، سوي قرقر، سوي حب زيادة، يبغى مرة انت سوا هو. ايوه. شوف كيف طريقه، انت معلوم خلطه شاورما. ليش؟ عشان افتح مطعم كبير، بعدين انت تصير مدير كبير، بعدين سوي شاورما احسن من هذا. ما شاء الله تبارك الله، 2 ساعة أنا في روح سوي صداقة، سوي قرقر، بعدين معلوم كله information. كافو يا ال information. يجي يا عبد المنان. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا ابو عامر. هلا. عسى باشر. والله السيارة كل يوم مرتفعة حرارتها، ما ادري وش سالفتها. الله يعيننا وياك. الله يعين الجميع. ام صالح قالت ان شغالتكم ضاعت، وش السالفة؟ لقيتوها؟ لا والله ما لقيناها، بلغنا عنها وهذا انا قاعدين ننتظر. الله يعين على هالشغالات، حاسونا الله يحوس. اي والله حاسونا. عزيزي المتصل، إن الجوال المطلوب. غريبة، مقفل جواله. خلنا ننزل نشوف. امشوا يا عيال. هذا هديه حق انت عبد المنان، عشان انت نفر كويس شغل مية مية. تستاهل يا عبد المنان. ما شاء الله تبارك الله، هذا digital مية مية. هي يا ابو وش فيك؟ شوف الساعة اللي على ذا، ما هي بساعة عبد المنان. الا والله هي نفس الساعة. يا عيال واذا نفس الساعة يمكن شاري زيها. لا يا عيال، احس الموضوع فيه انه اقول لك ما شفت عبد المنان؟ لا انا ما في معلوم. عبد المنان يا عامل استراحتنا واحد مليان كذا ما شفته؟ لا. لا تفضحونا، انتم راكم سالتوه. خلي يطلع صاحبنا. اسكت اقول بس. हाँ बंधु क्या मुश्किल है؟ ये बार बार अब्दुल मनान का पूछ रहा है, ये चारों जो आया अब्दुल मनान का बार बार पूछ रहा है मेरे से। ايش المشكلة يا صديق؟ ابد ندور عبد المنان. انت يجي مرة ثانية هنا عبد المنان عبد المنان، ايش هذا عبد المنان؟ ما في معلوم، اول يجي خلطة الحين هذا عبد المنان، يلا هو عبد المنان عبد المنان. سكت سكت يلا. الله يعينك يا ابو صالح على هالسياره. وش سالفتهم ذولي؟ الله اعلم، وضعهم مشكوك فيه. خلونا نطب عليهم. اهدى من كذا يا باتمان. طيب عامر وش السوات؟ يا عيال خلونا نمشي، الموضوع يبي له تكتكه. ما شاء الله ما شاء الله، وش هالزين وش هالنشاط؟ امك هالمسكينه وش فيها؟ تصايح علينا، راحت شغالتي راحت خدامتي، طاحت يدينا من الصبح طاحت عجتها في البيت. قلت يعني عاد ساعدها شوي. كفو يبا. عاد انت خذ الزبالة من المطبخ وطلعها برا. ابشر. انا بعد ما اروح اجيب مقابل من السوق. سيارتي سيارتي انسرقت؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ألو، الحقوا علي تكفون، سيارتي انسرقت من عند بيتي. اي والله، خلاص أنا في انتظاركم. أبو عامر، أبو عامر، خير؟ تكفى الحق علي، سيارتي انسرقت. عجيب والله، انا شايف انسطحه شات سيارة البارح. وعسى اخذت رقمها. شو انا اخذ رقمها؟ قلت يمكن سيارتك خربانة وديتها الورشة. اسمع، بركب صندوق الونيت واذا مشوا الحقني. وقفوا عند بقاله في المحطة. اشوى. اوف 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 اوف، رحنا فيها يا عامر. وش فيك؟ بيفتحون الباب، بيفتحون الباب. خليك وراهم ولا تضيعهم. اوكي. ان شاء الله. اسمع، خليك منتبه، اذا وقفوا داخل وهدى الوضع بطلع افتح لكم الباب. طيب انتبه يا عامر. في شغالة واحد شهر 3000 ريال. اوكي. चलो भाई सर जल्दी खोलो। हाँ बंधु जल्दी आओ बंधु, सामान उठाना है। जल्दी आओ, जल्दी जल्दी, काम करो काम करो, ज़्यादा काम नहीं करता है, जल्दी करो। उधर सामने लेके जाओ। तो ये कौन है? ये पकड़ो पकड़ो इसको, इसको पकड़ो। इसको पकड़ो। सामने कमरे को लेके जाओ, कमरे में लेके जाओ तेजी। شغلتنا شغلتنا. चलो इसको लेके जाओ। انت جاسوس، انت تجي ورا السيارة انا. ليش تجي؟ ليش تجي؟ يا شباب عامر وترني، ايش في طول ما اتصل؟ تبى اتصل عليه؟ और ये झूठ बोल रहा है। ये झूठ बोल रहा है, इसको छोड़ेगा नहीं हम। اعطاني بيزي. مين انت؟ ها؟ انا عامر. इसका नाम क्या है؟ عامر والله. عامر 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 صاحبي، افتح الباب احنا ننتظرك برا. हमारा जासूसी करेगा हाँ? हमारा जासूसी करेगा हमारा हाँ? عامر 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 صاحبي، افتح الباب احنا ننتظرك برا. الله يرجك الدرج. आज का आदमी बहुत कड़ा है, उसको लेकर आओ जल्दी से जल्दी। अमर अमर شفتوه وفتح الباب لانه سمع رسالتي. هيا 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 يلا يلا. जल्दी से रखो इसको, इनको बांधो, रस्सी से बांधो इसको, रस्सी से बांधो इनको। الكابتن الله ينكبك يا وجه النكبة. وين بتروحون؟ مصيركم تمسكون وتخسون بالسجن. इनको सही से बांधो, कल इनको खाना वाना दो और कल इनको सुबह देखेगा क्या करना है। हाला हो। सुनो चलो जल्दी। ستيمه انت ستيمه، وراك ترسل رسالة. ايش الهرجة؟ يا عيال شوفوا لنا دبره، نبي ننحاش من هنا. انت اللي دبرنا نكبتنا، يلا دبرنا. لا يا شيخ، انا اللي نكبتكم ولا تحديك انت؟ عبد المنان، بسم الله الرحمن الرحيم. كيف اجي انت هنا؟ جينا ندور عليك، انت وش جابك هنا؟ هو كلام تعال سوا سوا، اعطيه 3000 راتب. افا يا عبد المنان، تبي هنا عشان 3000 ريال؟ وحنا اللي خايفين عليك وجايين ندور لك. تكفى يا عبد المنان، تكفى فكنا، تكفى. وين راح العيش والملح؟ 5 سنوات وانت اخونا يا عبد المنان، وين؟ पास आए दूरियां फिर भी कम ना हुई, एक अधूरी सी हमारी कहानी रही। आसमां को जमीन ये जरूरी नहीं, जा मिले जा मिले। मैं आप लोग को अकेला नहीं छोड़ेगा। كفو يا عبد المنان، والله انك رجال كبير. احبك يا عبد المنان. يلا عيال، يلا كلوا كلوا، يلا. يلا يلا يلا، هيا هيا. معلوم هذا شاورما، انت كلام خلطه كويس، هذا سوي هنا. ام عاد هذه الشاورما البطله. ايوه. اجل هيل ها؟ اجل زنجبيل ها؟ يلا يلا يلا، تعال تعال تعال. बाबू भाई, बाबू भाई, बाबू भाई, बाबू भाई। क्या हुआ? सब चुप चुप चल और वो भाग के भाग ना पाए। जल्दी करो, जल्दी करो। يا عيال هذه سيارة جارنا ابو صالح. اما बाबू क्या करेगा? मारेगा, कत्ल करेगा हमको? तुम सब अंदर जाएगा, एक एक को सजा होगा, लंबा वाला केस लगेगा। हम तुमको 50,000 देगा, लेकिन तुम पुलिस को नहीं बताएगा, ये वादा करो। عبد المنان وش قاعد يقول؟ هو كلام انا اعطي 50,000 ريال، بعدين روح وما في كلام بوليس. ابوك الكاش. اسمع، نبي 100,000 ريال ولا بنبلغ الشرطة. मुश्किल नहीं है। ابد طال عمرك، هذه كل السالفة، وذي 100,000 اللي اشتروا فيها سكوتنا. الله يعطيكم العافية وبيض الله وجيهكم. الآن بنرسل لهم فرق وبنبلغ كفلائهم بإحضارهم بأسرع وقت ممكن. ابد ما سوينا شيء، هذا واجبنا. جايبهم وناثرهم في الأرض ولا تدري عنهم، ولا همك إلا الدراهم اللي تاخذها منهم نهاية الشهر. وش سووهم؟ عمالك متهمين بعدة قضايا، سرقات سيارات، أطعمة فاسدة، استدراج خادمات، تزوير، والخافي أعظم. انا اول مره اسمع الكلام هذا منك ولا ادري عنهم. هذه مشكلتك تتحملها أنت. وزين اللي عندنا شباب عندهم غيرة على الوطن وهم اللي كشفوك. يا عسكري دخل الشباب. ابوي اركض فديتك. شباب. رسيبة اللي في ديده زين لا درهمت بالخلا الخالي. صح لسانك يبا، هلا والله بلب البطل. الحين بقهويك وابيك تمخمخ علشان بفاتحك بموضوع. خير ان شاء الله وانا ابوك. تبي تعرس؟ والله اذا نجح المشروع والفلوس لعبت بيدي ابعرس وبزوجك بعد. تزوجني بعد انا؟ يعني اتزوج انا وياك؟ ايه بليلة واحدة. وش هالمشروع هذا؟ بيض. مسلوق ولا شكشوكه؟ لا يا يبا الله يهديك، لا بيض مسلوق ولا شكشوكه، المشروع له علاقة بالدواجن، يعني بشتري فقاسات وهاتك تفريخ ودواجن، تفريخ ودواجن، تفريخ ودواجن. طيب والمشروع هذا وانا ابوك كم يكلف؟ يا يبا دراسة الجدوى تقول ان تكلفة المشروع 200,000 ريال بس. 200,000 ريال؟ تبيني ابغاها خمس ولا شيك ولا حولها بحسابك؟ شكلك تطقطق علي يبا. اي بالله اطقطق عليك، فقاسات وبيض وفروخ وما ادري شنو، اقول لك قبل اذبح عني قبل. يا يبا اسمع كلامي، الفلوس تبي تلعب بين يدينا، خلنا بس نسوي هالمشروع هذا ونتوكل على الله. اقول لك اذبح عن وجهي. سم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا يا عم. هلا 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 هلا. والله أنا لي 3 أيام ما طبيت بيتي، ولي يومين ما أكلت. ايه والمطلوب؟ والله كلك نظر. هذه 10 ريال. بس أبيك تدعي لي بمشروع الجديد حق الفقاسات. الله يرحم والديك ويجزاهم الجنة. كأنك ما دعيت لي يا عم. والله المشروع الجديد يحتاج له دعم أكبر. أها هذا نظامك؟ نعم. عندك اعتراض؟ لا لا. خلاص. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل حياك الله. عطنا واحد همبرجر وصحن بطاطس وصحن سفري شطه كاتشب مايونيز. 10 ريال حسابك. عادي بكره ادفع. للاسف ما اقدر والله، اعتذر منك. اجل كنسل الطلب. حاضر ابشر ولا يهمك. ابوك الجوع ايش الصفات الحين؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عسى ما أكلت يا أبو شبيب. وش تقول؟ أقول عسى ما أكلت. لا والله ما أكلت. طب عادي تعطيني عشرتي وارجعها لك بكرة. أول مرة أشوف واحد يشحذ من شحاذ. أنا شحاد، عطني إياها. يا شين اللي ما هو عند سلمته. شوت. يا عيال، الوالد رفض فكرة المشروع. شلون يعني؟ نلغي المشروع؟ وليش نلغيه؟ ننقص من قيمته. كم حنا متفقين من فقاسة؟ 5 فقاسات. طيب نخليها 3. 3 فقاسات كم بتكلفنا؟ تقريبا 120,000. حتى 120,000 غالية. طيب ليه ما نغير الفقاسات؟ نجيب ملابس أو أي حاجة كذا تكلفتها 20,000 وكل واحد فينا يقود 5,000. لا يا شيخ، وش ذا المشروع البايخ؟ ما يزبن ولا قطة الاستراحة. خلاص كنسل المشروع بس. العب بلاي ستيشن. 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. فلوسي فلوسي. يا ابو شبيب، مو هو بعامر اللي يرجع بكلامه. هذه 10 ريال اللي اخذتها منك امس. ابو شبيب، ايش السالفة؟ سلامات يا ابو شبيب، وش السالفة؟ وش بك؟ وراك قلبت بعير. وش بك يا ابو شبيب؟ بعدين وش سالفة الرجال اللي طلع من عندك اخر الليل؟ لا يكون تشتغل بالممنوعات. انت شفته؟ واحد طلع من بيتكم الزبالة وركب سيارته ومشى. وش سيارته؟ وش شكله؟ 1.5 مليون. انت عندك 1.5 مليون؟ اي عندي 1.5 مليون، هذا شقى عمري. طيب دام عندك 1.5 مليون وشو له تشحد؟ يا ابن الحلال انا ما جمعت هال1.5 مليون الا من الشحاده. ورا تاخذ مني كل يوم 10. اللي صار الحين انا ابي فزعتي. فزعتي بوشو؟ انت المفروض ابلغ عنك. انت مبلغت علي، وش تستفيد؟ انا عندي الكسور. وشو؟ رجعت لي 1.5 مليون اللي سرقها الحرامي، ابعطيك نصفها. من جدك؟ اي من جدي. انا بعطيك 750,000 ريال. واللي يرجع بكلامه؟ يا شيخ بلا وغدنا. يا عيال موضوعكم انتهى. كيف؟ ضبطتكم 750,000 ريال. عامر كنا محتاجين 200,000، كيف جبت 750,000 انت؟ اطلخوا يا عيال، مالكم الا اللي يرضيكم. 750,000 يعني ما نجيب 5 فقاسات، نجيب 15 فقاسة. دقيقة، طيب وشلون جبتها؟ ابد ما عليكم، دبرتها. دبرتها؟ ايه عامر، لا تكون طريقة منا ولا منا، انتبه بس. لا منا ولا منا، تيسرت. طيب كيف جبتها؟ الموضوع طويل والفلوس بتكون معنا، بس بمقابل. مقابل ايش؟ نمسك الحرامي. اي حرامي؟ اللي سرق ابو شبيب. مين ابو شبيب؟ الطرار. واقولكم على سفرتنا انا والعيال في السنوات الاخيرة لاوروبا، الله اكبر، شيء عجب. بس انه ارتبكنا شوي وخفنا يوم قامت الطيارة تهزبنا شوي تركض بنا. ام الغزلان ما شاء الله دم يقطر في ذاك. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، يا هلا وسهلا. هذا أبو شبيب اللي قد قلت لك عنه، لا ما أخذه. وش عندك؟ والله أنا انسرق لي 1.5 مليون. أفا، 1.5 مليون؟ وشلون انسرقت ذي؟ والله أبد، واحد انقمز بيتي وسرقهن. ها، شفت يا إخوان؟ شفتوا؟ شفتها مفلح؟ اي نعم. انسرقت من خزنته، من الخزنة. ما هو من الخزنة انسرقن. أجل وين انسرقت منك؟ من الفريزر. شفتوا شو يقول؟ يقول من الفريزر. هذا تجميد أموال هذا. الحمد لله. الحين قل لي يا ابو شبيب، الحين وش صنعها يومك تحط الفلوس في الفريزر؟ محل ما احد يتوقعه طال عمرك. الظاهر طال عمرك ان الحرامي كان جوعان، نص الثلاجة يبي ياكل، يوم فتح ولقى فلوس قدامه قال يا ولد جتك من الله، شالها ومشى. وصات وصات يا قربها للي قالها الاخ. لا الحين قل لي، ورا ما حطيت فلوسك في البنك، وبعدين وش تشتغل انت؟ اشتغل طرار. تعال يا ولد، تعال تعال، الله يقول طرار، تعال اخلص. طرار. دق على ياسر. هلا ياسر، وينك؟ قريب؟ اشوى. okay ننتظرك. لا تتاخر ها. يلا يلا سلام. يا خلونا ناكل، ايش هذا؟ كل ما نجيب اكل تدلونا فيه. لا يا شيخ، تبي نسحب على خوينا؟ اصبر، بطنك في دود انت. كلب. انا كلب؟ لا شكلك الليلة ما انت معديها على خير. اقسم بالله كلب. هذا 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 هذا، صلى على النبي، صلى على النبي يا ابوي، صلى على النبي. ايش بك؟ ما تسمع وش يقول؟ ما اقصدك انت يا عامر، اقصد الكلب. اي والله كلب عيال، وش جابه ذا؟ هلا بالعيال، هذا هو سكوبي اللي بيطلع لكم الحرام ان شاء الله. كفو يا ياسر. اوه كويس انكم جايبين اكل، لان الكلب ما تعشى. وحنا ايش نتعشى؟ ايش هذا؟ الكلب ياكل دجاجه وحنا ناكل شاورما، ليه في بطنه دود؟ ايه فقي، لا تنكد على الكلب، خليه يتعشى. ايه كل بعد عمري كل، تجيك حبه ثاني بخاري بعد. ما عليك من كفته. ولا على اللمبات وش. يا ابويا ما تشتغل. طافي الكهرب. ورا ما سددتها. انا اجي للبيت انام وبس، وشو لا تسدد؟ هذا نظامك؟ نعم، عندك اعتراض؟ ابوك القعاطه. طيب هل تشك في احد ابو شبيب؟ لا. يوم دخل الحرامي كان معه مفتاح ولا طب؟ وانا وش يدرين؟ الساعة كم صارت الحادثة؟ بالليل انا شفته يوم طلع وركب سيارته وزبل. مع احد؟ لا ما مع احد. وش نوع سيارته؟ كابرس. وش موديله؟ 2013. وش لونها؟ رصاصي. كم رقم لوحتها؟ ما شفتها. هي انت مخفة تجاوب؟ قلب عليك الموضوع؟ ياسر شوف شغلك. خلاص يا عم لا تشيل هم، هذا الكلب من افضل الكلاب البوليسيه، بيطلع لك الحرامي في 24 ساعة. يلا عيال مشينا، سكوبي مش قدامنا. ايش هذا الكلب؟ تخلوه يمشي قدامنا، تحترمونه اكثر مننا. اهرب لك هاص، تجيني هاص مهبول انت. يا اخي كل اللي عندي هاص يا اخي، ايش فيك انت؟ هم 42 وحنا 15. ايش فينا نسوي؟ وزع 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 وزع. عرفتوا البيت ذا يا عيال؟ بيت صالح خوينا. هذا اللي يزرف ايام المقصف يوم هنا في المدرسة. اي والله اني شاك فيه الفقي من زمان. الكلب طلع ذكي، عنده سالفة. اسف يا كلب. من عند الباب. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل تفضل. ابو صالح. هلا هلا. ولدك صالح لنا يومين ما نشوفه بالحاره. الولد طال عمرك ماخذ اخته وراح المكة، المكة ياخذ عمره. ايه ما شاء الله. إيه. الله يوفقه. قطو. الله يطول عمرك، شكرا يا عم. مشينا، مع السلامة. وجع، وش ذا الكلب هذا؟ العذر والسموحه يا عم، هذا الكلب حقي. اقلعه اقلعه ولا تمشون ولا سلام، يلا. يا ابويا شغلتنا بالكلب حقك، وبالاخير جايبنا عند بيتنا. الكلب حقك ده ابو كلب ما عنده هرجة. احسن تستاهل، عشان ثاني مرة تعرف تطلع الحرامي. يا عيال الحين وش السوات؟ خلونا ندور مصدر ثاني، شكله ما لنا حظ في 750 الف ريال. انا عندي فكرة. وش هي؟ عامر، مو انت تقول انك شفت السيارة؟ الا شفتها. الحارة صغيرة، نروح كلنا ندور السيارة، واذا لقينا السيارة لقينا الحرامي. السلام عليكم. عليكم بس، يلا حي عامر، يلا حيه. ما عندك معارض اليوم يا ابو خليف؟ والله اليوم عندي weekend. Weekend. طيب نبيك موضوع خاص عادي. ابشر ابشر بعزك عامر. ابد يا ابو خليف، ندور لنا على كابرس 2013 رصاصي، ما تخبر لنا؟ كابرس 2013 رصاصي؟ هلا هلا، عندي هالقلب حق على الشريطيه، بس الرجال ما يبي يبيع، ما يبي يبيع. شكل هذا الحرامي يوم درى انه بينقفط قال خلنا نبيعه. تقول صادق؟ انا اعلمك الحين وش اسوي. حركاتك هذه ما تخليها داعي. الله يسعدك. في سيارة ملحمة ورانا، شوف. دز دز دز. ها؟ دز دز. يا حبيبي ملحمين فينا الرجال، خلينا نوقف نشوف ايش عندهم. حلال ما عليك منه، لحم لحم. هد ادخل يمين، هد ادخل يمين، هد ادخل يمين. يلا ما تشوف شر ان شاء الله، وهالمرة جت سلامات، تقدر تطلع بعد شوي ان شاء الله. يلا الحمد لله على سلامتكم يا شباب. ما شاء الله عليك يا عامر، انت اللي ما جاك شيء. الحمد لله. بشر يا دكتور، كيف اوضاع العيال؟ لا وضعهم ان شاء الله طيب، ويقدرون يمشون بعد شوي باذن الله. الحمد لله على سلامتكم. يبا هلا هلا، شبيب. ابوك؟ اي ابوي يا عامر، وانا شبيب واعرفكم. تعرفنا؟ اي اعرفكم، حنا عندكم بالحاره جيرانكم، لكن ما عمرك شفتني. وش السالفة؟ السالفة يا عامر ان ابوي مفشلني بهالشحاذه، ما غير يشحذ بالشوارع، وانا ما ادري شو اسوي فيه، والمشكلة ماني مقصر معه باي شيء، يعني مرخيله الدنيا كلها، اللي تبي سمي يبا سمي يبا. يعني انت اللي اخذت الاكياس وطلعتها من البيت؟ ايه انا اخذتها، لقيت الكهرب طافي وشلتها، خفت ان اللحم يخيس. والاكياس موجودة؟ ايه موجودة. كلها؟ ايه كلها. اركض بديتي. عنا شباب البوم. شباب البومب يا. فقي ذا فقي. الله يرفع الضغط. لا ترمي. معك المكنسة، كان سلحب بنت ابن الحلال. طيب. بابا كيف؟ ماما كيف؟ انت كيف؟ اوف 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 اوف، وش ذا الحوسة؟ جايهم ذولا. صديق ما في خير، جينا والمكان حوسه، شكله ما نظف عقبنا امس. من يوم ما طلبنا نزيد راتبه رفضنا، بطل يهتم ولا ينظف. والله حرام نعطي له راتب واحنا نشتغل. صديق صديق. ايه هرتوا عليه، اعطونا حمراء، تراكم مدلعينه. يا صديق يا صديق يا صديق يا صديق. وش جاي ذا؟ مشينا يا عيال. هذا مشكلة، قرقر قرقر كثير، كلام كثير. هذا أكل نوم تلفزيون، أكل نوم تلفزيون بس، وراتب ما في، قليل شوية فلوس. أنا كلام في زيادة ما في، كله كسم كسم كسم. أيوة من أسفي أدخل أسفي. سلامات، سامعني ومطنش أنت ورا ما جيت. بابا ايش في مشكلة؟ أنا في كلام بابا ماما أخو مال أنا صغير هم لقمة أكل، ايش في مشكلة أنت؟ قايل لك يا عامر انه متغير. بلاكم معطينا وجه فوق اللزوم، ما خرب العمال الا انتم. اسمع يا صديق، عليك خصم 200 ريال، بعد ما نرجع القى الاستراحة نظيفة، تفهم ولا ما تفهم؟ بابا كله كسم كسم كسم، من زي الراتب مال أنت بابا. عاد هذا اللي عندي، واذا تكلمت مرة ثانية ابى اخصم عليك زيادة، تفهم ولا ما تفهم؟ تفهم. اشوى، يلا مشينا يا عيال. نزل الجوال. ان شاء الله على كسمي. يا عيال ايش رايكم نسفر صديق ونفتك منه؟ اي والله يستاهل خروج نهائي بلا عوده. مهبول انت وياه، ومن اللي يشتغل عندنا بالاستراحة؟ ها؟ تبون نبلش؟ وش رايكم نستخدم واحد احسن منه؟ يجيكم واحد جديد وتبحلون به، يبي لكم سنة تعلمونه، ومن يقلب عليكم ومن يخرب عليكم، الا خلكم على عاملكم، بس وشو ارتسوا عليه ادبوه. وهو صادق ولد عمي، نأدبه. خل الفخذ حقي ذا، خله. كلوا يا عيال. الحين وش تبيبه ذي قطع غيارها غالي؟ خذ لك يابانية ارخص وتصبر لك لسنين. تراك ما جربتها تغير رايك. ها وماله نجربه. يلا. يا هوش الجو البيض هذا، حط شي خله تنكس. يلا. ولا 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 اها اها اها. ها صالح ما قلت لي كيف الموتر معك؟ والله ماش ما جاز، ما مثل اليابانية. عل عليه بس. هو هذا اللي احبه، هو هذا اللي ابيه، هو هذا اللي قدرني. ورا ما تطب بحجري. ها؟ هو هذا اللي احبه، هو هذا اللي ابيه. ها الرجال صدمته، الرجال وين رايح؟ وقف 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 الرجال. صاحي انت وراك تسلم وتنحاش. انا عارف ايش انحاش، بيوهقني يقول كنت انا اللي اسوق. لا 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 تصيح، تحسب الخامة مثلك. ارفع لومك، هذا ولد عمي. هاي عامر ولد عمك اخطف حقي. يا ابن الحلال ما اخطف حقك، هذا قضاء وقدر. يا عيال تتوقع صار في شيء؟ صدموا قوة، اكيد الراجل تكسر. ويمكن انه مات، وفي النهاية انا اللي ببلعها. لا حول ولا قوة الا بالله، خويك هلحقنا بيربكنا. والله مو موهقنا انت يا البزر، يا ليتني ما اعطيتك السيارة يا شيخ. ورع انت وياه. خلاص يا اخي هدوا. خلاص خلاص، هنا حفرنا هنا دفنا، قفلوا الموضوع. يا عيال افضل شيء كل واحد يروح بيته. يلا يلا قدامي، يلا همش. الوساخه؟ اطلع برا. اصفي ورع بزر، اصفي، انقلع انقلع انقلع، سوي ساهي، يلا. ما هو؟ سوي ساهي. وجع الطمارة ذي ما تستحي. عليك وعلى وجهك، انا اللي ما يستحي. مين يصدم نفر وينهاص، انا والله انت؟ وش تقصد؟ ايش قصد انا؟ صدموا قوة، اكيد الراجل تفضل. ويمكن شوف. انه مات وفي النهاية فرج. انا اللي ببلعها. استانس. ولا قوة الا بالله، خويك هالحقنا بيربكنا. والله مو موهقنا انت يا البزر، يا ريتني ما اعطيتك السيارة. اثاريك تسجل لنا يا نذل. هذا اللي ما حسبنا حسابه. خاين ولازم يعاقب. زف وجهك، انقلع انقلع عن وجهي. عامر، هذا الجوال اللي معك امسح اللي بوه وفرمته. اللي بوه وفرمته. انا في 3 نفر، 1 2 3، كله في 3 نسخة مع 3 نفر. طلع مرتب اموره هذا الفقي، لازم يتأدب. يعني يبغى يضرب. اقول كل تبن والفقع. انت يبغى يسوي 2 جريمة، يضرب ويصدم. هذا في صدم، في ممكن 5 أسرع، ممكن 50 سنة صدم، وفي موني يعني في فلوس. معلوم ولا ما في معلوم؟ يا صديق يا ابن الحلال، انت وش فيك علينا؟ وش تبي بالضبط انت الحين؟ خلاص يا طويل انت. لا تصيح، فك وزب جوال 3 كاميرا، وانا بعدين في فكر ايش اسوي. انا في استراحة مال شغل، هذا في جوال 3 كاميرا، في صور شباب، هذا طباخ، هذا كناس، هذا عامر حق مصاوير ودي يجيب تعرو، هذا سواق مال انا، هذا يزهق انا. قول يا شباب مع السلامة. مع السلامة. قول صوت مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. السلام ورحمة الله وبركاته. ليه ما في انت السلام كويس صديق انا؟ ايه كأنك ستمون علينا، لا يكون بس بترسل مقطعنا لاخوياك. ايوه انا في يرسل. ايش في مشكلة؟ في شيء عندك شيء يا بزر يا ورع؟ لا لا ما في مشكلة، بس ان شاء الله بتحذف المقطع. احذفه الحين. انا جيعان ابي اكل. خابر لك بوفيه البطلة. اقول اسكت يا بزر، الفقه انا يبي مطعم 5 star. لا يا شيخ ما بقى الله. كله نفر اتفرج. يلا هيهم. هذا المطعم وجبناك له، واي شيء تطلبه بنسوي لك اياه، بس وش تبي مننا يا صديق؟ ايش كلام انت؟ يا صديق. شيخ صديق، ما في كلام صديق، كلام شيخ. تخسى. ما يخص الا قسمك انت ووجهك. خلاص يا عامر روقنا تكفى. خلاص يا صديق انت الشيخ، انت شيخنا كلنا. يخسى ويعقب. في كلام ثاني، انا يبغى زيادة راتب 3000. هذا اللي ناقص يا عيال، قوم نبلغ على انفسنا، ترى مسخ هذا. انت لو يبلغ عني كلكم ان شاء الله كلابوس. انا اقول يا عيال ننفذ طلباته ونفكنا من وجع الدماغ هذا. صحيح صحيح. صح انت وهو هذا قوتي، انت ترمبة ترمبة معلوم. انتم في طلب بسيط صغير. اوه هذا اللي ما يعطى وجه. اوه هذا اللي ما يعطى وجه. اقول لك ابي عرس، ابي ولد يصير اسم مال انا. من زين اسمك ولا من زين خشك؟ لا من زين خصك انت ووجهك وذبحك وصنبك ذا اللي تقول اريل. ايه اقول اخلص علينا، وش تبي؟ فلوس ما في، مال مهر، ارس ما في، وسقه ما في، ذهب ما في، تقطوا انتم كراتين قواطي ترمبات تقطوا واعرس، ابي اعرس راحة. يا ليل الليل، من وين نجيب لك عروسه انت ووجهك بعد؟ لا لا ما في مشكلة. اما انا كومار استحيت على وجهي. في بنت انا يارس عليها ان شاء الله، بس انتم دبروا انفسكم، شوفوا الموضوع ان شاء الله. Good, very nice. आज शादी है मेरे यार की, आज शादी है, आज शादी है मेरे यार की, आज शादी है। झूमो रे नाचो रे गाओ के आज मेरे यार की शादी है। झूमो रे नाचो रे गाओ के आज मेरे यार की शादी है। आज शादी है मेरे यार की, आज शादी है, आज शादी है मेरे यार की, आज शादी है। झूमो रे नाचो रे गाओ के आज मेरे यार की शादी है। झूमो रे नाचो रे गाओ के आज मेरे यार की शादी है। झूमो रे नाचो रे गाओ के आज मेरे यार की शादी है। मुबारक हो सिद्दीक भाई। आइए आइए, खुश आमदीद। शुक्रिया, मुबारक हो। आइए आइए, शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। عاد وراكم ملبسينها ناموسيه علشان البعوض ما يقرصها. ما في مشكلة، اقصف اقصف. ما شاء الله ما شاء الله، وش ذا الزين؟ شكرية. ايوه، وش ذا الزين؟ انا ما عرفت. ما شاء الله. الظاهر اعطيتكم وجه. اقول بزر اسى اكل اكل نفرات، يلا ورع. ابشر ابشر، يلا. يلا يا عيال مشينا. يلا هيهم يلا هيهم. تفضلوا حياكم الله على واجبكم. يلا هيهم، تفضلوا على واجبكم. يلا هيهم. بس ده وش ده انتو هو ما تستحون. لا يا شيخ كنك فليتها. اقول واسكت لا اسمع صوتك. المفروض زايب للرصاصير مفتح. ابشر الحين اجيب لك مفتح. انقلع. بس لا تطق. سلمت وياه. سام ابشر، يلا شوف. يلا يلا هيهم. يا هلا يا هلا يا هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، يا أهلا وسهلا. عندكم مفطح؟ عندنا مفطح. كم؟ عندنا نوعين، الصغير ب 1300 والكبير ب 1700. لا اجل عطنا الصغير. لا عطنا الكبير. الكبير ايش فيك انت تبي يفصل علي ذاك؟ كبير؟ اي نزل كبير. الو، نزل عندك واحد مفطح كبير الآن. لو سمحت نص دجاجة مندي وكثر لي الزبيب. خيرت وياه مضيعين شيء بوجهي. لو سمحت. نعم. قد انصدمت؟ ايه. متى؟ قبل اسبوع. تتذكر اللي صدمك؟ ايه، زوجتي لما طلبت مني الطلاق. وين مو بقصده صدمة عاطفية، صدمة موتة. ايه، انا كل اسبوع انصدم مرتين ثلاث، لكن ربي يستر علي. قولوا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. اجل انت اللي صدمناك قبل اسبوع. ايه، انا الوحيد اللي في الرياض ينصدم ولا يجيني شيء. قولوا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. اجل ابشر بالمفطح تستاهله. مفطح؟ مفطح وشو؟ هذا المفطح هديه لانه صدمناك قبل يا عم. بيض الله وجهكم، اجل خلوني اروح اقرب السيارة، وانت ما عاد ابي دجاج. طيب لو سمحت الحساب. كم الحساب؟ 1700. ابشر. القطع يا عيال. حرام عليك يا عم، ما شفت السيارة قدامك؟ يلا يلا تعال، خليني اوديك المستشفى بسرعة بسرعة. ما يحتاج ما يحتاج، قولوا ما شاء الله. ما شاء الله. لا يا عم لازم اوديك، اطمن عليك، يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. حياك حياك. الحمد لله ان الله سلمك، بس لازم نطمن عليك ونسوي اشعه. اوه ابو محمد، لا لا لا، ده مش محتاج اشعه ولا اي حاجة خالص، ده بس استريح شوية وخدوه في ايديكم وانتم ماشيين. السلام عليكم. اجل انا استاذنكم، ما تشوف شر يا عم. المهم يا عم، عامل الاستراحة عندنا وناشب ولا يبي يطلع. ترى حسر بنا ولعب بحسبتنا. والله ياهو فاقع قلبي بعد. اجل يقول لكم يبي مفطح. ها؟ حياكم الله على واجبكم. حياكم الله على واجبكم. اجوا اجوا اجوا. اقلطوا. اجل تبي مفطح ها؟ اركض فديتك. احنا شباب. شباب البومب يا Oh, Ralph. Yes. What's this crane? يا شباب شوفوا الحين يبي يصن بوكس يطلق عليه ويقتله. يا بي اسكت، خلينا نتابع الفيلم. مو عرفك يا كفته ما تعرف حركات تركي، يذاكر الفيلم في البيت ويجي يسمعه عندنا. يا شباب ايش فيكم؟ قسما بالله اني شايف الفيلم مرة واحدة بس وانا فيني النوم. هذا وانت بك نوم، وش عاد لكم صحصح؟ اصلا معاهم المسدسات، يعني اكيد بيطلقوا على بعض. اوه قفطك كفته والكفاتي. يا جماعة انا رجل سينمائي سينمائي، افهم يا درج انت وياه. السلام عليكم. عليكم السلام. يجي فيفا 20. والله انك ذيبان. اخيرا نزل في السوق وجبت لكم. يعني في طحن وتكسير راس. انا اول من يلعب. اقول لك سرينا كمان من واحد يلعب، انا اقول لك العب انا وياسر والفايز يباريك. هاي هاي يا عيال، ايش فيكم يا عيال؟ يعني ترى في فيلم، خلينا نكمله يا جماعة. ترى الفيلم هذا ماخذ تقييم في السينما العالمية 9.9. يا فقي بلا point بلا كلام فاضي، فيفا 20. الظاهر ما عاد به فيلم وانا اخوك. هاي ايش بالدفاع كذا مرة سيء؟ شوف فان دايك كانه احمد عسيري. يعني احمد عسيري انتقل الى ليفربول. بالله انت تكفى لا عاد تشارك. المشكلة اللعب كله صار بطيء. شوف ميسي يلا يلا يركض كانه بيعتزل. بدا شغله محنكين، كل واحد يقيم اللعبة. اقول العب انت ساكت ولا؟ عامر حبيبي، الشباب في الاستراحة جايبين لهم فيفا 20 وفالينها وقاعدين يلعبون، ولا نادوك، ما نادوك يا ابن الحلال. واضحة واضحة، ما يبونك ما يبونك يا ابن الحلال. حبيت ابلغك انا، ترى ماني بنمام. لا لا بطيء بطيء، هذا احمد عبد الفتاح بطيء مرة. حكم يا ابوي فاول ذا. حلال اركض زين انت تكفى. ينزل الفيفا الجديد وتشترونه ولا تعلموني. خايف اجلدك يا ورع انت وياه. وصل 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 ملك بلاي ستيشن، جاكم جلادكم يا ويلكم ويلاه. كم يا ورع؟ زي ما اتفقنا 3-0 تنتهي المباراة وتسلم اليد اللي بعدك، okay؟ عطه بدري عليك. القم. قرب قرب قرب. وهذا الثاني. بدري عليك. عطه دزها. ايه هيا 3-0 جيبوا لي غيره. و3-0 وجيبوا لي غيره. وش فيك يا ياسر؟ سواك شوربة في الملعب، رايح جاي رايح جاي وراك انت، ما عندك حارس. الضعيف امدا يبلع ريق اللي انهزم. يلا يا السور معليش، تعيش وتاكل غيرها، الزاوية تنتظرك. زاوية زاوية يا حبيبي، يلا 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 يلا. شكش. مرحبا بو. ما عليك يا ياسر، هاخد حقك ازهمها. اخس اقول اختر فريقك ولا يكثر. ها لا يكثر. كفو كفو شكش، ذا معك ذا معك، عطه عطه. اها اها واها. انت تسبح ولا تلعب بلاي ستيشن؟ اجل يوقفك عند حدك يا عامر. ما ظنتي هذا ولد عمي ملك بلاي ستيشن يا وليدي. خارشة العب. بل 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 بل، ايش اللي قاعد يصير هنا يا رب؟ ايش قاعد تشوف انت؟ حبيبي على الاستراحة اشتري صورة فيفا جديد 20. اها اها. تسبح ولا تلعب بلاي ستيشن انت؟ العب العب العب، هنا تحدي بالاستراحة، تفهم ولا ما تفهم؟ والله هاتك يا طحن، ايش يفكك؟ اقسم بالله حماس حماس لين التماس. هذا ابو تريكه يا حبيبي مسوي تغطية في السناب شات. كيف بالله يجي ولا ما يجي؟ يمين بالله يجي. حماس لين التماس اقول لك. تدري ليش خليتك تسجل هدف بالبداية؟ لاني ما ابيها تنتهي 3-0، ابيها تنتهي كذا. اعوذ بالله النتيجة. معليش والله معليش، ما قدرت اكتب والله، طلعت غصب غصب. وصاريني طلعت مع ذاني يا اخي، وش سويت فيه؟ وش سويت فيه؟ بس انت يا ابن الحلال، المقدمة نتيجة المباراة هذه ولا عدد كهرب؟ عداد كهرب نتفق. اسمع لا تهايط مرة ثانية. كفتة فيك حيل تلعب؟ لا لا لا، اصلا انا ما احب الالعاب الالكترونية لانها تضرني. تضرني يا جبان يا خواف يا زلمة. قم يا ورع، ايش فيك جالس؟ قم سريع سريع حبيبي، يلا حبيبي. يا ابو 13. فقيه. سلام يا امي. لا سلام ولا كلام. ايش فيه؟ ليش يا ولدي كذا؟ ليش؟ ايش سويت عشان تسوي كذا؟ ايش سويت؟ انا ايش قصرت معك؟ تعليم وعلمتك احسن تعليم، مدارس دخلتك احسن مدارس، ما في شيء بينقصك الا بجيب لك هو، واخرتها كده؟ ايش هو اللي كده؟ انت سمعت عني حاجة؟ 13 يا مفتري، تخسر ب 13. لو 3 اقول هين. ما تستحي. ايش الناس ايش تبغاهم يقولوا عنك؟ طب عني ايش تبغى الناس يقولوا عني؟ ام 13 راحت، ام 13 جات. ولا ها نسيت تعزم ام 13؟ شايف ده البلاي ستيشن؟ انت محروم منه الين ترجع بتاري من ده الواد عامر، مفهوم؟ يا فاشل يا ابو 13 يا ليل الليل. حبيبي قول لي تسلك بالاستراحة البارح. الله يمتحن تركي، يمتحن السناوي، يمتحن بلاي ستيشن، ويمتحنكم كلكم. والله انك فاشل. ترى اللعب فوز وخسارة، بس مو ب 13. يا ابوي اسمع، ايه عامر ده اصلا خرده وما يعرف يلعب، يلعب عن نفسية ويشتت تركيزك، واذا تشتت تركيزك يفوز. هراء وكلام مفقع. تبغى اثبت لك هذا الكلام؟ اثبت. تسوي كل اللي اقول لك عليه. ما كلام. بلنتي، يلا الحين تلقم. باين انها حتضيع بحكم التوتر الملحوظ في وجهك يا عامر. لا يا شيخ. سكش بالله، حط اليد، اتحداه يجيبه، حط اليد. ايه يا خرده، يلا سجل يا قوي. يا سمك يا دلخ، ايش فيك انت الحين؟ الباب العارضة من هنا للبطحه وتضيعها وتصكها بخشه الحارس. حتى انت قلبت تركي، انا اوريك. العب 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 الحين، انا اوريك. اتوتر ابو طاقية يا عيال. اقول العب الميدان يا حميدان، لا تصارخ انت يا. العب العب اذا كنت رجال. يا عيال يا شباب، شوفوا عامر انصرخ ب7 في الفيفا. الله لا يفضحنا، الله لا يفضحنا. حسبي الله عليكم، لحتى ولد عمي. ايه اهدى من كذا، اصلا عيال الحارة يسموني ملك الفيفا، وهذا ما فاز علي الا علشان نلعب بنديه سعودية. حبيبي ملك الفيفا هناك في بيتكم مو هنا. اي كلنا نعرف نلعب، ما حدا احسن من احد. ابو طاقية انا دائما اهزمك، بس ما اتمهيز زيك. ملك الفيفا وملك الفيفا اسري. ايه لا تهايط، تفهم ولا ما تفهم؟ يا عيال هي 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 ايش فيكم؟ اهدوا شوي. ها شوفوا انا عندي حل. ايش رايكم ننظم بطولة فيفا هنا عندنا في الاستراحة، ونخلي عيال الحارة كلهم يشاركون فيها، والبطل نطلق عليه لقب ملك الفيفا. ومن اللي بينظمها؟ انا. وانا بنظم معك. تمام. الان خلونا ندخل على الموضوع الاهم واللي هو التكتيكات. طيب يا شباب، انا عندي التكتيكات اللي العب فيها 4 تكتيكات. اول تكتيك هذا في الناحية الدفاعية، اذا ابغى اقفل الملعب تماما العب هذه الخطة: drop back، ال width 4، ال depth 3. ايش تسوي؟ قاعد اذاكر، اشوف مقاطع مساعد الدوسري وعبد العزيز الشهري عشان اصير زيهم واخذ البطولة. والله لو تذاكر من اليوم الى بكره ما راح تصير زيهم. طب ليش؟ هم عندهم تشكيلات خاصة تعبانين عليها ويلعبون icons، عندهم كروت اسطورية. وانا عندي اسلوب لعب خاص ويفوزني بأي تشكيله. والله انك من جنبها توصل المرمى مربع X مرة الشلهوب تنقطع منك وتلقم جول. ايه لا تتكلم على الشلهوب، يلا راح العب بلاي ستيشن، يلا. ذاكر ذاكر. هدوء بس بزين، انتم ما تعرفون النظام، ما حد يفهم فيكم قسما بالله. اما السلك البلاي ستيشن والغي البطولة. وش فيكم انتم؟ ترى كلها واحد على فكرة، يعني كلكم بتشاركون وكلنا بيختار فريقه. لا يا شيخ، طب وش يضمن لي ان اللي قبلي يمكن يختار فريقي ويروح علي؟ بعدين اشمعنى يعني؟ اشمعنى هذا ابو تيشيرت احمر قدام وانا جاي قبله واطول منه كمان اهو. بموت ايش دخل؟ ايه زبدة الكلام، برشلونة ما حد يلعب فيه الا انا. برشلونة حقي. لا يا شيخ، برشلونة حقي، ما حد ياخذه يا عيال. انا الاول، يا رب يجيني برشلونة واقهرهم. ها بديت ولا لا يا عيال؟ فريق يوفنتوس لا حد ياخذه. عزوز يا رب. تشيلسي. اتق الله فيها يا شيخ، اتق الله في نفسك. هدوء، قسم بالله احد يتكلم يا ويله، كلكم برا. اسحب انت وجهك، لا تكسر الطاولة علينا. ياسر يا الله يا رب. فوضى هنا. ارسنال. عز الله افلحنا. ترى ابى ابقسك انت بالذات، انت ولا كلمة عاد يتكلم انا هنا الرئيس. اسحب انت وجهك. خليفة. يا رب يا رب اليوفي يا رب. خلاص نزلها يا اخوي، جاي دوري انا، ترضى اخذ دورك؟ فاي بايرن ميونخ، بايرن ميونخ. كفو وربي يطحنكم رايح جاي. اسحب. سلطان. ليفربول. Yes. شكوش. يا رب برشلونة. شوف الحين. ريال مدريد. ابو زيد تغير. غبي انت، هذا الملكي. ملكي مين؟ ايام كريستيانو كان ملكي، دحين ابو كلب غير. عبسي انت واللي جنبك ذا، ترى بشوتكم برا. بف. ريال مدريد، ريال مدريد. لا تكسر الطاولة، شوي شوي. سعد. سم. ميلان. إلى الهزيمة والحافظ الله. على كيفكم انتم، كل مو بعاجب الفريق. هذه قلعة فيها احترام. واسحب. كفتة. كفتة ابو الكفاتي. برشلونة. يا قلت لكم برشلونة حقي. ابوك يا الحظ. شاريه ابوك النادي يتلايط. اسحب. عامر. عامر الفتى الذهبي. مانشستر. كفو، بيض الله وجهك. طيب تعال، مانشستر يونايتد ولا سيتي؟ يونايتد. الله لا يوفقك. اركض بديتك. عنا شباب البوم. شباب البوم يا. عامر. عامر الفتى الذهبي، مانشستر. كفو، بيض الله وجهك. طيب تعال، مانشستر يونايتد ولا سيتي؟ يونايتد. الله لا يوفقك. كأنهم بدأوا يدعون علينا يا صالح. مشى. اسحب. مساك الله بالخير طال عمرك. الحقيقة أنا جاي عشان بس أفاتحك في موضوع يعني. خل مواضيعك لك أكيد، إذا كانت قصيدة ترى الله الغني عنها، ترى ما بيها. تفضل. لا لا يا طويل العمر، هي مي بقصيدة، هي الحقيقة هي فكرة. عطنا اللي عندك، يلا خلص. احنا منظمين بطولة. أقول هالحين ما تخافون الله فيني؟ شايفين بردقان وتفاح وموز قدامي، وين الكمثرى؟ الكمثرى وين هي؟ أنتم عارفين إني أشتهي الكمثرى، تقطر صعبولتي عليها، جيبوه. سم طلب سم. إيه تفضل. زاد فضلك طال عمرك، احنا الحقيقة منظمين بطولة البلاي ستيشن. أقول وش ذا الغتة؟ وش ذا الكتمة؟ هو بتنا حر؟ أنتم ورا ما تشغلون مكيفات ولا ترفعون عليها زيادة بس؟ كنا احترينا شوي. ايه تفضل قل وش عندك. الله يزيد فضلك. احنا الحقيقة يعني منظمين بطوله بلاي ستيشن ويشرفنا انك تكون معنا. والمطلوب مني يعني تبغاني اصير حكم؟ اتفضل. لا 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 يا طويل العمر، احنا نبيك تكون يعني راعي للبطولة. اي كل راع مسؤول عن رعيته ما في شك، وعز الله انها فكرة ما هي بشينه، ما هي بشينه، ولكن بشرط اني ان شاء الله باذن الله بحضر النهائي وبصرف مكافاة من عندي للفائز الاول 10,000 ريال عدا ونقدا. اي بس ما نبي نذب فلوسنا من الباب للطاقة في الشارع، لا، نبيكم ترزون لي كرسي في المنصة. ايه، والكرسي هذا يكون يعني مكانتي محفول مكفول وتصوير واشياء يعني ترفع من شان الواحد اذا جاي يحضر النهائي. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، عز الله انك شيخ بن شيخ يا طويل العمر. ابشر، ما طلبت شيء، هذه قبل ذي. اي خلاص، بس اخوك لا تقعد تهايط. ها اقول اخبار القرود اللي في الطايف، عساكم ان شاء الله جبتوهم، انا حاجز 5 في قفص. جبنا. اي زين الحمد لله. اقول لا تسوي خوي اللي الله يحفظك، انت قلت اللي عندك توكل على الله. وش اخباركم طيبين؟ كيف صحتكم؟ يا هلا والله وسهلا فيكم. تكفى ولد العم ضبطني. هابي اسنعكس، ما اقدر اغير فريقك. لا تغير فريقي، بس ضبطني بقرعه المباريات. شلون؟ انا اعلمك، حطني مع اللعيبة اللي من جنبها اللي ما يعرفون يلعبون، واي واحد قوي وخر عن طريقي لين اوصل المباراة النهائية. شلون ازينه ذي؟ يا حبيبي سهلة، شفت الكور هذه حقت القرعة؟ حط كورتين بالثلاجه والباقي برا الثلاجة. عصيره ولا قرعه؟ لا يا حبيبي وش عصيره؟ اسمع ركز بي، اسمي واسم كفته حطهم بالثلاجه والباقيين برا الثلاجة. لا جيت تسوي القرعة وانت تلف يدك تحسحس البرودة، تلقى كفته وانا ونصير مع بعض. ايش رايك؟ اخس والله انت نمس وملكع، توك ما شفت شيء. خلاص تم، يلا دز على الثلاجة. يا رب افوز. الحين نبي نعرف من هو الزبيل الثاني. نظام البطولة خروج المغلوب. يا شباب أرجوكم قبل ما تتم عملية سحب القرعة اسمحوا لي أقدم لكم راعي هذه البطولة واللي راح يقوم بسحب القرعة الآن وبنفسه، الشيخ أبو طلال. حي أبو طلال، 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 حي أبو طلال. أيوة أشكركم أشكركم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بإذن الله تعالى، وعلى بركة الله سيتم افتتاح بطولة الفيفا في استراحتكم العامرة. أرجوكم أرجوكم، وأعلن بأنه سيتم منح الفائز الأول بهذه البطولة مبلغ وقدره 10,000 ريال. حي ابو طلال، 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 حي ابو طلال. أشكركم، يعطيكم العافية، وسيبدأ السحب القرعة الآن. اتفضل. تسلم طال عمرك. نشوف اللاعب الاول. تقرا طال عمرك ولا؟ لا تفضل اقرا. اللاعب الاول في هذه البطولة عامر. انا. طال عمرك نشوف اللاعب الثاني. إن شاء الله. تفضل. لاعب ياسر. يا شباب، يا عيال، ايش فيكم انتم؟ مباراة صعبة وقوية من البداية، واكيد راح نخسر لاعب كبير مع الاسف. مع الاسف ولا مع السلامة؟ يا حليله ممتاز. ومثل ما قلنا لكم يا اخوان، انا ابيكم تاخذون راحتكم في استراحتكم ابدا، والامور طيبة، وانا ان شاء الله كل عقب عصر الى بعد المغرب انا حولكم في ذي، اي استفسار او اي سؤال من اي احد منكم انا حاضر اجاوبكم عليه، ها؟ لا تشيلون هم. والدراهم بعد افا عليكم، الدراهم منا دافعينها دافعينها، لا تشيلون همها ابد ابد. اهم شيء التكسير والتمزيع. طال عمرك ما في تكسير وتمزيع، هذا بلاي ستيشن. بلاي ستيشن ولا كيرم؟ بس يا مفلح بس. على نخرتي. على نخرتك ولا مسحت نخرتك بذي؟ يلا توكلنا على الله. سب. شكرا طال عمرك. تفق عيال، تفق عيال. والحين خلونا نشوف التعليمات قبل ما تبدا البطولة. زين يا عامر، ركز على الاول. ممنوع، شوف، ممنوع تغيير الفريق، يعني تلعب في نفس الفريق اللي جالك في القرعة. اثنين، تعديل التشكيلة واعدادات اليد فقط باول مباراة وبين الشوطين. Start. احد يضغط start في نص ال game ولا اللعبة، شايف يا شكش؟ ترى طرد على طول. أربعة، ممنوع الاحتفال والرقص وإعادة الهدف. خمسة، ممنوع الأكل والشرب، سامع مني يا كفتة، أثناء اللعب. Okay؟ Okay. يلا هات وياه وابدأوا. حبيبي ايش اللي نبدا يا حبيبي؟ ايش الغش اللي قاعد يصير هنا؟ ايش السطو على حقوق الاخرين اللي قاعد يحصل هنا اهو؟ اهدى اهدى يا ابو حقوق انسان، انت ليه غش؟ حبيبي هزار، اللاعب هذا اعرف معايا في الفريق، كيف صار معاك زي كيف؟ يا فقي، الادم انتقل من تشيلسي ودحين عندنا في ريال مدريد. اقول لكم بطلت لكم لعب، لازم اللاعب هذا يجي معايا ولا بطلت. تبدا ولا اصلخك بطرد من البطولة ويفوز شوكوش، تراي انا المشرف بذا. خايف ها؟ ابدا لعب، انا انتقم منكم يا زلمة. يا خردة خايف؟ العب العب. عطه روح، عطاه روح، عطاه روح. وش المباراة الملل لك ساعة؟ عطاه روح، عطاه روح يا أخي. احنا الحين في نهاية الشوط الثاني ولا هدف جبته. مالك دخل. تركي ترى هاي تنحسب سب. عامر انتبه انتبه، ترى بعطيك انذار شفوي. القم جحفلي. تعال تعال، ايش دخل جحفلي؟ الحين مباراة بين مانشستر يونايتد وارسنال تقول جحفلي؟ لا يا شيخ، زيكم النصراوية، إذا فاز النصر على الهلال تقولون أوراوا وسيدني. Yes yes حبيبي انا اللي فايز، وشك تحتفل؟ لان الشيخ ابو طلال قال اني بنهزم 10، بس انا الحمد لله انهزمت 9 بس. التسعة اخت العشرة بقعات سعك الفاغر. انت ايش دخلك؟ انا المرافق الشخصي راعي البطولة ابو طلال. الله يطول بعمره. يقول لك المثل اللي ما يعرف الصقر يشويه، ليه مطلع ميسي احتياط؟ هذه خطه عشان استفيد منه الشوط الثاني. عشان مثلك الخايس القم الثالث. السلام عليكم، طال عمرك. الله ما يرضى بالظلم، وانا الصراحة انظلمت. انظلمت؟ راح للمحكمة. طويل العمر اختاروا لي فريق والله انا ما اعرف العب فيه، فريق سيء طال عمرك، وخرجت من البطولة. ادام خرجت صك الباب وراك. والله شوف من راعي البطولة، بتعرف انه ابو هلال طفرانين مسوين فيها مريشين، خلف الله على البطولة. وش تقول يا الفاغر؟ اقول ما في مفرحات، يعني فلوس 100 200 عشان والله انجرحت. انجرحت؟ اذا انجرحت حط لزقه. يعني ما في مفرحات؟ الحقيقة كفتة سواها وقلب الطاولة على خشتك. ياهو ريمونتادا. اقول اسكت لا قوم اتوطى ببطنك، لعبك يغبن وتراك محظوظ. عمك ميسي جلدك super hat-trick. القم بدري عليك يا ورع. والله انك محظوظ وعامل للنهائي، كفتة للنهائي. ايوه ها مستعدين؟ باقي دقيقة ونبدأ. اصبر وراك عجل، خلينا نضبط امورنا. طبعا يا طويل العمر والكلام للجميع، استطاع اللاعب عامر واللاعب كفتة الوصول للنهائي. طبعا وصلوا للنهائي بعد مشوار حافل وقوي في البطولة، والآن الليلة سنعرف من سيفوز ب10,000 ريال. 10,000 ايوه 10,000 10,000 ايوه 10,000 10,000 ايوه. كفتة عندك تصريح تبي تقوله؟ انا مالي بالتصاريح، انا بس اجلد في الميدان. معليش يا الحبيب ما سمعتك وش قلت؟ انا اجلد في الميدان. تجلد بالميدان، تجلد بالميدان. اسمع، لولا حضور الشيخ والموجودين ولا كان لعبت معك برجلي. قال ايش؟ قال اجلد بالميدان. يا شيخ بالعادة افوز عليه بالاستراحة 8 10 12، بس علشانك موجودة برحمة بفوز 5. اقول يلا الله يحفظك، شوف شغلك بس. السم ابشر. كنا زبدلي. لا يعني شطه في الجبهة بس. وش اسوي الحين، العب؟ اي العب عادي. طيب هيا هيا بس العب. ليش؟ مستعجل على هزيمتك يا ورع. وش ذا؟ ليش الدفاع ما يقطع كورة؟ العب وانت ساكت. يا حكم ابى احط start، ابغى اغير المدافع ذا. يا عامر احترم قوانين البطولة، انا قايل لك قبل كذا التغيير يا قبل المباراة ولا بين الشوطين. ممنوع start بوسط مباراة. يا ابو ثلاثة يا ابو ثلاثة سهر الليل يا ابو ثلاثة وعموري ما ترحمونه، سهر الليل يا ابو ثلاثة يا ابو ثلاثة يا ابو ثلاثة سهر الليل يا ابو ثلاثة وعموري لا ترحمونه، سهر الليل يا ابو ثلاثة. هو الرابع. قال ايه؟ العب برجولي. 4-0 4. تبي الصدق يا عامر، النتيجة قوية، لو اني منك رحت بيتنا رجلية. رجلية ولا يدية؟ تكفون يا عيال، والله في شيء غلط، بحط start. عامر لو سمحت، انت عارف من قبل البطولة انه ال start ممنوع. عاد اسمعوا يا شباب، لو كفته جاب الخامس انا راح ادبل المكافأة 20,000 ريال. ما هو 20,000 ريال يا حبيبي الشيخ ابو طلال، اجيب له الخامس والسادس. يا عيال حط start، والقانون يقول اي واحد يحط start مهزوم، صح ولا؟ ما دام كفته حط start.